السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شحالكم ياك لاباس ياك بخير؟ الحمد لله. لكم وحشة حبوباتي. لا سمحوا لي على قلة يعني نحط لكم شي في القناة على قلة ثياب بعد مشاغل الدنيا ذي. واني بكم اليوم جبت لكم باطل وصفة له نشارككم بها، وصفة السعال او الكحة للأطفال وللرجل الكبير. هاي الوصفة اللي نعدلها إن شاء الله معكم، عدلتها لوليداتي، عدلتها لي درك أسبوع، ولما صبت نحط لكم الفيديو. تبارك الله نتيجة مضمونة 100%. هون عندي الخزامة قابضة كنت شارة ونص منها، نقيتها غسلتها ونشفتها. هون عندي مولي الفليو، نقيته مولي وغسلته وفايته منشفته. الفليو اللي ما تعرفوا تمشي عند العطار ويعطيه لها، حتى انا ما كنت عارفته. هاي الوصفه عطاتها لي جارتي الله يجازيها. هون عندي الشريحه قبضت رابعه، غير ماني دارتها كامله، درت منها لا شوي. هون اللي عندي 5 فصوص من الثوم، قالوا لي ديري كباله كامله، غير ما قديت بصله كامله ما قديت خفتها تقندينا ولا شي، درت لها 5 بارك علينا. هون عندي كاس من زيت العود، ولا عندكم معصرة زين مولي، انا بحكم ما هو عندي زيت المعصرة درت لها زيت العود. واني بكم هون له نقبض الشريحة كما قلت لكم، والثوم له نديرهم في الكسكس نين يفوروا، نين يطيبوا، يقعد تقعد الشريحة تبارك الله طايبة لينا، والثوم مولي العود طايب. فما منين له يطيبوا له نعد نزيد معاهم العناصر الثانية. خليكم معايا في الفيديو اللي بكم. هنا نجبع عليه تبارك الله ماشي يدخلوا الطياب، داخلوا الطياب. فما طفيلات له نقبض كسرونة نديرها في حمام مريم، ولي ندير كاس من الزيت، وندير فيها الفليو، وندير فيها الخزامة، ونخليهم يطيبوا في حمام مريم. ما بغيت نديرو فوق النار نيشان بيلا ينحرق عليه الزيت، هاي الطريقة احسن. وني بكم حنمشي نجباب مولي على الشريحة عاد داخلها الطياب تبارك الله ما شاء الله. وني بكم تاقلوا مولي المرحلة الثالثة. هون منين طابت لي الشريحة عاشتها طايبة تبارك الله ما شاء الله، نديرها في الخلاط ونطحنها هي والثوم مع هذاك الزيت اللي صممته من الخزامة ومن الفليو. لا طلصت طعمتهم في الزيت ولا نطحنهم، منين ينطحنوا مزيان، نطحنوا ويعود الخليط بحال على الشكل بحال هالشكل بحال اللحس نقول حنايا. وراني نديرها في هذا ديال الدجاج، حافظ الدجاج. طريقة الاستعمال الطفيلات تقبضوا كتشارة في الليل، تعودوا يتوالاو الرقاد، تاكلوا كتشارة منه غير تتغطى والطفيلات تتغطى. وبالنسبة لوليداتكم اللي يعودوا يتقلبوا ولا شي، كالوهم بوسايد ولا شي توم غطوهم، راهو زين يعرق تبارك الله. انا وليداتي ينفعهم ما شاء الله زين ما شاء الله. وحتى الوصفه للكبار مولي عطيت شي منها لوالدتي مسكينه، حتى قابضها القشوش، قسمته بينهم. هذا فت عدلت له شوي نوبه بغيت نصور، فت مولي عاودت وعدلت كميه كبيره. هنا لا باش بحكم عني نصور لكم ونعد لكم الفيديو. هو اني بك نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ولا تنسوني من الضغط على الاشتراك ومن تفعيل الجرس ليوصلكم ان شاء الله الجديد، ولا تنسوني من لايكاتكم ومن تعليقاتكم. واني بكم مع فيديو ان شاء الله قادم.